بس في بنت كثير محمد سألها شو سر جمالها وبيني غريبة. تعال حولي حولي. Hi hi، sorry، hi، معك سمير هاشم من page دكتور بيوتي. Enchantée. لاحق من فوق، بدي اقول لك شو سر جمالك؟ Merci merci. سر جمالي sport، وعم جرب ما بعمل stress، يعني بتعرف بهالبلد. اكيد guys stress بيعمل. ايه اكيد، واحد ما بي يعمل stress وبيعمل sport، بيهتم ببشرته. Wow guys، رهيبة. يعني واكله، انتبه. اكيد الاكل صح. كثير مهم الاكل. طيب بدي اسالك بعد، انت شكل حكيك مش لبناني. ايه مزبوط. من وين؟ أنا من فرنسا. Wow، قلت لكم guys غريبة. واسبانيا. اهلا وسهلا فيك بلبنان. Merci merci. ما بدي اسالك سؤال، عم شي عملية تجميل او بوتوكس او filler؟ No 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 no، انا ضد التجميل، البوتوكس وهيك. انا ما بفوت، بتعرف الاوروبيين ما بحبوا كثير صح guys. البوتوكس وهيك، mais عندي produit لإلي. Wow، عندها produit guys. طيب فيني اعرف شو بيعمل هال produit وقد ايه سعره؟ اكيد. Price تاعه؟ سعره هي 5 séances، يعني 25، 25 séances، و 5 séances lieu de 150 120. وشو بيعمل هو؟ كثير منيح، يعني بينظف البشرة، ال sensibilité اللي معه واحد sensibilité، بيروح ب stress، بيعمل lifting. Guys لازم كلنا نجيبه لهيدا. Okay بدي اقول لك thank you لك و nice to meet you، merci كثير. Sorry خوفناك. Bye bye.